عليكم حبيبات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هاني نشوفوا اليوم غنشارك معكم غديوه سهلة بسيطه. حنا عندنا السفه اللي كنديروها سفه حلوه، اليوم غنديرها مالحه. درت هنا شوية الزيت، ما تعرفوش على البانيو. درت الزيت هنا ودرت شوية الملحة ياك. هنا عندنا هنا الحبيبات ديالي، درت شوية الدجاج الربيع بصيله، درت شوية شي سبعة هكا شوية الحلبة، هكا شوية الحلبه. مهم شوية السمن، العطريه جميعا ديال الطعام، و la sauce ديال المطيشه ومطيشه الحك واحد المعيلقه، والربيع والمعدنوس والدجاج على حساب اللي انت بغيتو ولا الجيب ولا هذه ديال la sauce ديالنا البنات. المهم دابا غنبلل، غنشعل عليا البوطه. صافي هنا كتشرب. هانتوما البنات غادي دابا شوفي حيدتي يديا. وهانتوما البنات اللي قسم الله جبدتو هنا وهنايا، هنا فورتها هي فايره دابا شتيها الفوره الثانية. صافي غادي ندير هنايا، هانتوما معايا الحبابات. هانتي هنا غنبقى تشرب واحد شوي ما كتعجن ما والو مع فايره. صافي هنا درنا الدجيجات، دايرة واحد مسمى معمر زدت عليه الزعتر، الدجاج ديالنا ها هو محمر يلاه السلامات. وهنا غنشدو زدت واحد شوية السمن وزدت واحد شوية الزعتر، خليها دابا تشرب مزيان واحد شوية، نطفي عليها. شوفوا البنات كتجي الحبة تلقط ختها ملي قسم الله. كان عندكم الناس بزاف راه غديري ليهم طير تاع الدجاج كامل. بصح انا وليداتي صغار جوج. شوفوا البنات راه نصبت الدجاج بالحلبه، ما تصوروش المذاق كي جا واعر. نقسم منو دابا البنات هانتوما الاضاءة. واعر. ايوا كي جاكم البنات هانتوما ما كتجيش معجنه نهائيا، ما كتجيش معجنه.